السلام عليكم. جيسبر كو راكم بخير وعلى خير. رجعت لكم بفيديو جديده على ود لا ميسيون دو ريكروتمون ديال الناس اللي خدامين في قطاع الصحه اللي منظمه من طرف كيبيك. دونك غادي تكون في الجيري، في المغرب، في تونس، في الكاميرون وفي الموريس. الوغ علاش رجعت نهضر على هاد لا ميسيون اليوم؟ لا فيديو غنوريكم ايتاب باغ ايتاب، مرحله بمرحله كيفاش تقدروا تسجلوا، باسكو كاين ناس اللي لحد الان مازال ما عرفوش كيفاش يديروا يتسجلوا، وحيت كاينين بزاف د المشاكل اللي هما تقنيه في السيت ديالهم. دونك غنوريكم شنو هما المشاكل اللي غادي تطيحوا فيهم وكيفاش غديروا باش تحلوا هذا المشكل ديال اللي كيكون ايرور تكنيك، اللي كيكون مشكل تقني. دونك معكم من جديد ابتسام غرنوق من بيرو دو ليميغراسيون باسمون اللي في مونريال. كنخدموا في دومين ديال ليميغراسيون دوبي لونطون، وكنديروا الاختصاص ديالنا هو ليميغراسيون، جميع برامج الهجره الكنديه. الوغ كاين هاد الفيديو كنديروها في تنديروا بزاف ديال لي فيديو للناس اللي ما كيقدروش يجوا عندنا البيرو، وباش تعمل الفائده على الاقل ياخذوا المعلومه من مصدر موثوق. الوغ سي بور سا غادي كنحاول انني ناخذ من الوقت ديالي باش نديروا هكا دي كابسول اللي هما ما طوالش بزاف. دونك غندخلوا في الموضوع. مرحبا بكم معنا من جديد. الوغ غادي نفترض معكم باللي ما عندكمش لو ليون، ما عندكمش يعني كيفاش ديروا، ما عارفينش لو سيت ويب ديال لا ميسيون، ما عارفين حتى حاجه، عارفين غير لو تيتر. الوغ اول حاجه غادي نمشيو نفتحوا باج جوجل العاديه، غنطابيو حنايا ميسيون دو ريكروتمون des infirmiers. D'accord, des infirmiers par le Québec, parce que Québec هي اللي دايراها par le Québec. نديرو 2021 باسكو كانوا بزاف د ليميسيون، مي حنا اللي كتهمنا هي هذه ديال 2021. وبالضبط كنقلبوا على الميسيون اللي متوجهه لتونس، للناس الدول اللي هما تونس، 5 ديال الدول: تونس، المغرب، الجزائر، موريس وحتى الكاميرون. داكوغ، وكنكليكيو. الوغ كنكليكيو كنطيحوا فيها، هو هذا العنوان الاول اللي كنلقاو، كنكليكيو عليه كنطيحوا في هاد لا باج. فوالا، باش نعرفوا واش هي لا بون باج، سي كو غتلقاو ديجا هنا مكتوبه ريكروتمون سونتي كيبيك. دونك اوني بيان لا. هنا كونديدا حيت حنا مترشحين، بغينا نديروا نحطوا لا كونديداتور ديالنا باش يعرفوا بيان سور باللي حنايا مهتمين، خاصنا نديروا لانسكريبسيون، نحطوا لا كونديداتور ديالنا. الوغ فوالا، دونك لي دات، لا بيريود دانسكريبسيون كما قلت لكم ديجا بدات او موا داكتوبر، اللي هو لو 12، كانت في لو 12 اكتوبر بلو بريسيزيمون بالضبط، وغتسالى حتى 5 نوفمبر. دونك ما تيأسوش، مازال شويه د الوقت. الناس اللي في دومين الصحه، لي زانفيرميي، لي زانفيرميير اللي عندهم قراو في الدوله، عندهم ديبلوم ديال الدوله او لا ديبلوم في ان انستيتو ديال بريفي، ولكن يكون ريكونو بار لو غوفرنمون، ريكونو بار ليتا، واللي عندهم ان نون ديكسبيريونس في لي زانفيرميي اكسيتيرا، وعندهم شروط يقدروا توجور انهم يجيو يبوستوليو. حنا غادي انا غنشرح لكم مرحله بمرحله كيفاش ديروا. الوغ كما قلنا ان باقي عندكم الحال، باقي عليكم الحال حتى لو 5 نوفمبر، ولا دات لي زونتروتيان غيكونوا بين لو 15، غيبداو من لو 15 حتى لو 26 نوفمبر، والدول هما هادو. دونك حنا شنو غادي نديرو؟ غنمشيو في هاد الصفحه هذه، غادي تلقاو كومون بوستولي، غتبركوا عليها. باغ لا سويت غتلقاو عاوتاني لي كريتير، ديما تيفكركم هما في لي كريتير شنو خصكم، شنو هما لي الشروط اللي خص يكونوا فيكم باش تقدروا انكم تشاركوا نتوما في هاد التظاهره، في هاد لا ميسيون دو ريكروتمون. حنا غادي نهبطوا، غنجيو ديريكتومون بلاتفورم دانسكريبسيون، غنكليكيو عليها.
الوغ غادي نطيحو في هاد لاباج. هاد لاباج غادي بون هما ديما تيفكروكم شنو هما الشروط، مي حنا ما عندنا غرض، حنا عارفين الشروط اي تو، حنا بغينا نعرفو كيفاش نديرو لانسكريبسيون. غنجيو نيشان لهنا كومون سوميتر فوتر كانديداتور، غتكليكيو عليها. من بعد عندكم جوج ديال الحلول، اما غادي تكليكيو على بلاتفورم دانسكريبسيون باش دوزو عن طريق البلاتفورم، سينو حنا غنمشيو ديريكتومون لهنا لتحت، غتلقاو بيرسون لي بيرسون ديبلومي اللي جايين من لاجيري، الناس ديال الجزائر، الناس اللي جايين المرشحين اللي جايين من المغرب، الناس المرشحين اللي جايين من تونس، والناس اللي من الكاميرون، والناس من الموريس. الوغ حنا غادي نفترضوا اننا حنا جايين من المغرب، وغنمشيو ديريكتومون سيليكسيونيو لو ليان اللي كيهم الناس ديال المغرب، المرشحين اللي جايين من المغرب غنكليكيو عليه. داكوغ. الوغ ملي غنكليكيو عليه غنطيحو في هاد لاباج. الوغ هنا تيقولوا لكم فوالا لوفر دومبلوا اللي خاصه بالناس المغرب. هما شوفوا هما توت فاصون كيبيك ديما تيقولوا اوفر دومبلوا، واخا اوفر دومبلوا سيتادير هذه هي يعني لا ميسيون اللي خاصه بالناس ديال المغرب. غتكليكيو عليها هنا، غطيحوا في هاد لاباج. داكوغ. هنا كيعطيكم ميساج كيقولوا لكم فوالا واحد المرحله حنا غنشوفوا ايتاب باغ ايتاب، ولكن في واحد المرحله من المراحل غادي تلقاو باللي كيخاصكم تيليشارجيو السي في ديالكم على كيبيكواز وسميتو، وعندكم عاوتاني دي دوكيومون اللي حتى هما غتيليشارجيوهم. الوغ بالنسبه للناس اللي ما عارفينش كيفاش يديروا سي في كندي اولا سي في كيبيكوا، راني درت ديجا، غتلقاو في لاشين ديالي اللي بالعربيه اولا لاشين بالفرنسيه، غتلقاو كيفاش كينديروا ان سي في. راني هدرت مباشره، درت لا ريداكسيون دان سي في مباشره خطوه بخطوه. دخلوا لا فيديو شوفوها، وراه غادي يجيكم كلشي سهل، باسكو فيديو درتها طويله ولكن فريمون ديتاي. يعني من بعد ما تعاودوش تقولوا لي ما تعرفوش ديروا سي في كيبيكوا او لا سي في كنديان، باسكو سي فري كو هذيك الفيديو خدات مني الوقت، ولكن راه كلشي واضح. داكوغ. دخلوا شوفوا لا فيديو، انا غنخليها لكم في صندوق الوصف. من بعد منين عندكم وجدتوا لو سي في، دابا شنو غادي نديروا؟ وجدتوا لي دوكيومون، دابا غنمشيو غادي نكليكيو على بوستولي. الوغ فاش كنكليكيو على بوستولي كيقولوا لكم خاصكم لو نون ديوتيليزاتور و لو مود باس. الوغ باش يكون عندكم اصلا هاد لو نون ديوزاجي اي لو مود باس كيخصكم تمشيو تكونيكتاو ديريو لانسكريبسيون بعدا. باردون هنا لانسكريبسيون. الوغ الناس اللي ديجا داروا لانسكريبسيون كيمشيو يكليكيو على سو كونيكتي، كطيحوا هنا في هاد لاباج. الناس اللي اول مره داكوغ غيمشيو يكليكيو على سانسكرير. الوغ فاش كديروا سانسكرير كاين واحد المشكل هنا، كاينين الناس اللي غادي يلقاو ان مشكل تكنيك. داكوغ. غادي يبغيو يعمروا هنا، غديروا الكوريير لي مايل، غديروا لو نون ديوتيليزاتور، غديروا لو مود باس، غتعاودوا تكونفيرميو. نورمالمون هنا كيخص يبان لكم واحد لو كود، اللي خصكم طابيوه هنا، ومن بعد كديروا سانسكرير باش عاد كيعطيوكم لو نون ديوتيليزاتور و لو مود باس. الوغ انا بيسكو قبل ما ندير هاد لا فيديو درت كليكيت، حاولت انني ندير لانسكريبسيون، مي لقيت باللي عندهم ان بروبليم تكنيك، وهذه مساله عاديه، نتوما يقدر يكون عندكم لو بروبليم تكنيك. الوغ شنو درت؟ جيت لهنا وكليكيت كليكي ايسي سي فو نو فويي با ليماج. الوغ باسكو هنا ما كنشوفش لو كود، دونك ما كنشوفش ليماج. جي اسيي باش نعاود نشوفها، كليكيت هنا مي ما كنشوفهاش. الوغ جيت لهنا وكليكيت. فاش كليكيت جاني ان ميساج في لو كوريال ديالي، غنوريه لكم باش نتوما تكونوا على بال. هو هذا الميساج كيقول لك باللي حنا عندنا دي ديفيكولتي في لافيشاج دو ليماج وديال داك لو كود sur la page d'inscription، وباللي كنقترحوا عليكم انكم ديروا هاد لا بروسيدور سي كو كيصيفطوا لكم ان لين كتكليكيو عليه باش ديروا ان مود باس. فوالا كديروا هنايا لي مايل ديالكم، مثلا ها هو كديروا انفويي، كيعاودوا يصيفطوا لكم ان نوتر ايميل. غنمشيو نشوفوه دابا عاوتاني.
ها هو دا ليميل كيقولوا لكم باش ديروا لي لا رينيسياليزاسيون ديال لو مود باس ديالكم. كتكليكيو على رينيسياليزي لو مود باس، كديروا ان نوفو مود باس. داكوغ، ها هو غنديروه اونصومبل، مود باس جديد باش تقدروا انكم تدخلوا. الوغ كنديروا رينيسياليزي. داكوغ، انا ما كان انغوجيستريش لو مود باس دونك ديما كليكيو على جامي. اوكي، من بعد ما كديروه الوغ هنا كيخص يكون كيقول لكم خصكم يكون ماجيسكول. اوكي جو في لو غنعاودو. دونك خص ضروري يكون عندكم لتر ماجيسكول و لتر دي لتر مينيسكول، ويكون عندكم تا شيفر دي شيفر، ويكون عندكم ان كاركتير سبيسيال. شنو هو؟ بحال نجمه، بحال دياز، سكو فو فولي. داكوغ، انا غنعاودو. الوغ قلنا خص يكون عندكم ماجيسكول، ويكون عندكم ارقام، ويكون عندكم مينيسكول، ويكون عندكم واحد نجمه ولا شي حاجه. دونك ها هو دا تغينيسياليزا لو مود باس، ودابا نقدر نمشي نتكونيكتا. الوغ غادي نشوف جو سي با، جو ما بقيتش عاقله شنو هو لو نون ديوتيليزاتور اللي درت. غنحاول ندير لو كوريال ديالي. غنعاود ندير لو مود باس. الوغ غندير سو كونيكتي. الوغ مالغري سا جانا عاوتاني ان اوتر ميساج قال لك اسيدي ديزولي مي ان بروبليم سورفوني غيسيي لو بروبليم بيرسيست. الوغ هنا تيبان ليا بلي عندهم ان بروبليم تكنيك. Vous voyez, alors qu'il y a un problème technique sur le site, c'est tout à fait normal. فاش كيوقع الضغط على واحد لو سيت كيوقعوا هاد لي بروبليم فريكون، ما كاينش مشكل. دونك منين كيوقع لكم ان مشكل ان بروبليم كوم سا تقدروا تكتبوا لهم ان ميساج. فوالا، tout simplement تكتبوا لهم ان ميساج، لو نون ديالكم، لو برينون، لو كورييل. من بعد كديروا لو سوجي، شنو هو لو سوجي. مثلا هنا سوتيان تكنيك، وكتكتبوا ان بتي ميساج وكتصيفطوه، وهما من بعد كي اسيستيوكم وتيشرحوا لكم شنو خصكم شنو خص يدار، لان مشكل من عندهم ماشي من عندكم. الوغ من بعد حنا نقولوا بلي تحلينا المشكل اكسيتيرا، قدرنا ان نتكونيكتاو. ليتاب سويفونت كيخصكم تجيو لهنا وتكونيكتاو. الوغ هنا كديروا سو كونيكتي، كتدخلوا لو نون ديوتيليزاتور، لو مود باس. من بعد غادي نشرح لكم كاع لي زيتاب فريمون ايتاب باغ ايتاب كيس كيل فو فير. فوالا، الوغ ليتاب بروميير شنو هي؟ اول حاجه خصكم ديروا انكم تمشيو لمون دوسيي، ديروا لا كرياسيون دان كونت كيما وريتكم. كرياسيون ان كونت تعمروا لو هادشي اللي عاد يلا شرحت. ديروا لو مود باس، ديروا ليميل ديالكم اكسيتيرا. من بعد كتجيو ليتاب الاخرى انه كتطيحوا في واحد لي فورمولار انكم تعمروا les informations ديالكم personnelles، les informations professionnelles، شنو هما les diplômes اللي عندكم، شنو هما l'expérience، la date de l'expérience etc. من بعد منين كتساليو هاد كتعمروا لو بروفيل ديالكم كتكليكيو على انغوجيستري باش كيتانغوجيسترا لو بروفيل ديالكم. دونك كتعمروه وكتكليكيو على انغوجيستري. منين كتوصلوا لهاد المرحله بون قبل ما كتديروا انغوشيستري يقدروا يطلبوا منكم انكم تيليشارجيو لو سي في ديالكم اي لو ديبلوم. الوغ سي بور سا في الاول قلت لكم ان خص ضروري يكون عندكم ان سي في كنديان او ان سي في على كيبيكواز. دونك رجعوا شوفوا لي فيديو ديالي اللي حطيت بور هاد لو سوجي، وكتيليشارجيو حتى لي ديبلوم. ديجا لي ديبلوم اللي عندكم حاجه مهمه، الدبلوم الا كان غير باللغه العربيه كيخصكم ترجموه عن ترجمان محلف الى اللغه الفرنسيه. الا كان عندكم الغالبيه لي ديبلوم اللي كاينين مثلا من المغرب كتكون واحد لا بارتي بالفرنسيه وواحد لا بارتي بالعربيه. دونك هنا في هذه الحاله ما كتحتاجوش انكم ترجموه باسكو كاينه لوتر بارتي اللي هي بالفرنسي
سكانيو كل شيء، يكون عندكم موجود CV، يكون عندكم لي ديبلوم موجودين كوم سا باش قبل ما تدخلوا تعمروا لو بروفيل يكون عندكم كاع لي زانفورماسيون حداكم. داكوغ. من بعد كيجيكم ان ميساج باللي de confirmation d'inscription par email كيقولوا لكم فوالا l'inscription ديالكم راها دارت كلشي مزيان، ولكن كتكونوا en attente d'invitation. En attente d'invitation, c'est-à-dire que هما ils ont reçu l'inscription, mais ça ne veut dire pas que راهم غيسيليكسيونيوكم. مازال غيديروا l'étude de dossier، غيديروا لكم غيشوفوا يديروا لا بريسيليكسيون، واش غيعجبهم السي في ديالكم او لا، واش عندكم لي كريتير او لا. alors من بعد الى عجبهم بيان سور لو بروفيل ديالكم غيصيفطوا لكم اون انفيتاسيون. وهنا كيخصكم ديما نصيحه، منين تصيفطوا لو بروفيل تعمروا لو بروفيل وتصيفطوه وتجيكم لا كونفيرماسيون دانسكريبسيون ا بارتير دو سيت دات، خاصكم ديما تدخلوا تشوفوا شنو كاين في لا بواط ريسبسيون ديالكم، باسكو اون فوا كتسيليكسيوناو كيصيفطوا لكم واحد لي مايل خاصكم تجاوبوا وي او نو باللي راكم اكسبتيتيو. كيصيفطوا لكم اون انفيتاسيون خاصكم تجاوبوا واش بغيتو تقبلوا الانفيتاسيون او لا. غيكون ميساج وي او نو، خاصكم تكليكيو على وي. داكوغ. هنا كتكونوا كملتوا لو بروفيل ديالكم كلشي مزيان، كتسناو لا ديسيزيون واش غتسيليكسيوناو او لا. دونك من بعد منين كتسيليكسيوناو نقولوا حنا انهم سيليكسيوناوكم باردون، كيصيفطوا لكم اون كونفيرماسيون دو لونترفيو. هنا كتجي مرحله انكم دوزوا واحد لونترفيو. داكوغ. الوغ بالنسبه لونترفيو بيانتو غنحط اون فيديو كتهضر على لونترفيو، كيفاش كدار اون لونترفيو ا ديستانس، شنو هما الحوايج المسائل اللي خصنا نتجنبوهم، شنو هما المسائل اللي خصنا نخدموا عليهم باش ندوزو واحد لونترفيو تكون 100% ريوسي. يعني اونترفيو ندوزوها تكون مزيانه ودوز في افضل الظروف الممكنه. alors c'est ça. من بعد كيخصكم تكونفيرميو باللي ديروا لا كونفيرماسيون d'entrevue. d'accord. et déposer les documents pour l'entrevue. هنا les documents c'est quoi؟ c'est que يطلبوا لكم un bilan de santé، un casier judiciaire، يطلبوا لكم une demande de référence. بالنسبه للخدمه ديالكم une demande de référence c'est que une lettre de recommandation تجيبوها من l'employeur ديالكم يشكركم فيها، يشكر الخدمه ديالكم etc. et une copie ديال الباسبور ديالكم. alors من هنا ملي كتوصلوا لهاد المرحله راكم ديجا يعني واحد المرحله اللي افونسيتيو فيها بزاف. هنا كيتسناو لا ديسيزيون. من بعد كيجاوبوكم كيخاصكم ديروا ان اوتر دوسي اللي غادي تحطوه لوردر بروفيسيونيل كما قلت في لي فيديو ديالي السابقه. هاد الميتي ديال لي زانفيرميي هي واحد المهنه اللي مؤطره من طرف واحد الهيئه تابعه الهيئه. دونك من بعد ما ديروا هذا الشيء كيخصكم تصيفطوا لي دوكيومون ديالكم لهاد الهيئه باش تشوف يعني شحال خاصكم تزيدوا الا كان خاصكم تقراو تزيدوا انفورماسيون اكسيتيرا. دو توت فاصون هما غيعطيوكم كيسكي فو فير وهما اللي غيأكومبانيوكم في جميع الاجراءات. داكوغ. من بعد هنا المرحله اللي كتجي هي انكم كتحطوا لا دوموند ديالكم ديال ليميغراسيون باش تاخذوا لو سيرتيفيكا داكسبتاسيون دو كيبيك اي لو ام تي. وهنا كتكونوا وصلتوا للمرحله الاخيره. الوغ كنتمنى انني نكون فدتكم. شوفوا لي فيديو السابقه ديالي باش تفهموا بلوس على هاد كومون سا مارش. لا بغيتو لي ديتاي يعني لا بغيتو زعما تاخذوا الامور تفهموا يعني اون ديتاي لي شوز. الناس اللي باغيين استشاره تقدروا تاخذوا رونديفو مع البيرو ديالنا بور اون كونسلطاسيون. مرحبا بكم وان شاء الله نتلاقاو في لي فيديو جايين غنهضروا فيهم على الكونترا ترافاي
كيفاش نقدروا نلقاو اون اوفر دومبلوا او كندا بصفه عامه، شنو هما المراحل ديال لوفر دومبلوا، شنو خص يدار، شنو هما لي زيرور اللي ما خصناش نديروهم، اي اوسي غنهضروا على لونترفيو كيفاش كدوز، واخا كتكون اونترفيو ا ديستانس فهي عندها واحد الشروط معينه. شكرا على الاستماع، وما تنساوش انكم تابوناو ولا حسيتوا ان كاينه ولو الاستفاده قليله، حيت كياخذوا مني انا لي فيديو بزاف ديال الوقت باش نديرهم. دونك كنتمنى انكم تابوناو باش يوصلكم الجديد، وشكرا على الاستماع، ومع السلامه في فيديو جديده.